اهلا وسهلا، مرحبا، يمسيكم بالخير والعافية والربح. رانا اليوم في السويقه تاع الجلفه تاع العشوه، هذيك سويقه عامرة خير ربي طيبة، هذه ديما كل عشوه راه معامره. هاي اروح لي يا اروح لي، يعطيني ال numéro الاول وعيطوا له في ال numéro تاعو يا جماعة الخير. ايه هذو زوج الياريس ولا كليو كلاسيك. 0 0 0 7 72 03 83 05. قاري مسامي خوتها لهيه، قاري يا مسامي اروح لي اروح لي اروح لي. هذه فيها voile، قال لكم فيها voile complet، قال لك المحرك افتح capot، افتح capot الله يفتح عليك. قال لكم ماشية 200,000، قال لك موتور باطا و suspension وزقايق ندبات كل base clim. هذه راها في الولاية، هذه افتح لا سكر يا خويا، خويا سكروا والله سكروا. سهل اصبر نصور هذه ولا هذه. عيط لي الفورد، عيط لي اصبر دقيقة برك. ايه اصبر، عيط لي الفورد راح مع الوالد. اللي قالت لي carte grise هو ايه ال réseau. لا لا بلا ما تنوض، بلا ما تنوض. الموتور تاع الطيوطه راه ما يموتش كاع صح. خيرك اللهم صل على الحبيب. ال numéro عطيتو لياك. اروح نروح للكليو كلاسيك، وعنده كليو كلاسيك واش راه فيها سبيخه؟ فيها حزام شدوا منه مفتوح زين. قال لكم فيها حزام ساكه منه غا سطحه والعرس الداخل. افتح capot، افتح افتح capot الله يفتح عليك. راه جاي واحد carte RD والله ما يلعب، يلحق يلحق ولا ما يلحقش. فيها موتور تاع دوستر، كيما تاع الدوستر هذاك الكبير، هذاك الحجم العائلي، يرفدها ويرفد زوج منهم، معناتها كون يعودوا عندك زوج كليو كلاسيك راك حتى محسوبكش خيرة اللهم صل على الحبيب. هذو راهم في الولاية في زوج، تبيعوا تبدلوا ولا تبيعوا. ها هو جاي كثير. افتح لنا المرة شوف ايه في هذا الباب هون، هذا جرب، هذا الباب جرب، الاخرى كاع الله يبارك. لا العراس زينين الداخل مع الكرسي والطابيه اللي يحوس يحوس. والله خيرات. هذا الكرسي خليه لين نديه انا، راني رايح للبحر به. افتح لك ايوا صحيت. إيه. فيها بريصه بصح ماهيش اللي دايرة من تحت. ايه قرعه الغاز من عام قرعه الغاز 2019. عيطوا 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 في الهاتف الله يفتح عليكم والله يرضى عليكم ان شاء الله. قالكم يا ودي من 12 تاع الليل لهي راني نرقد. هاي اروح تلا يا حبايبي. خيرات الله يبارك. والله الله لا خسرت الصالو بارك. لا خيرات هي هي راه كلها. اروح لي وراك حبيبي، اروح هات لي رقم نت اروح. يا واش فيها موتور؟ واش فيها موتور؟ فيها محرك يسموه type deux حنا عندنا، وكاين اللي يقول له la base ولا مش عارف يسموه la base ولا مش عارف. المهم افتح شوف العظمة زينة، اللي حاب قال لكم يا ودي اللي حاب يواسي تاع ماشي تاع ماشي تاع دمير هذا طول. اي راه في live طول على المباشر سمي راك طول راك بالله. خيرة اللهم صل على الحبيب. هات لي رقم هاتفي. 07 07 76 76 75 06. هذيك كيش ما يسموك فيها كش بعد. خلي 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 خيرة. هذا عيطوا عليه ربي يحفظكم. راه وين؟ في الجلفه. تبيعوا تبدلوا ولا تبيع؟ بيعوا بدلوا. اي ربي يسهل. عيطوا عليها راه في الجلفه ربي يحفظكم والسلام عليكم.